السلام عليكم، اهلا وسهلا البنات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. كيف العادة بديتو معكم اختي بالروينه الروينه اختي اللي ما كتخطى حتى دار. كي دايرين البنات؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم على خير؟ اختكم عرفت البرد داير فيه حاله من نهار ملي دخل هذا الربيع سبحان الله العظيم، وانا مريضه. راكم عارفين سخون الحال، بعد المرات كيتبدل الجو، ما عرفنا واش نقصوا واش نتصيفوا واش نبقاو لابسين اختي حوايج البرد، والله ما بقينا عارفين شنو نديرو. ايوا الحمد لله انا دغيا كتشد فيا الصراحة المنزلة، دغيا كنمرض. ايوا الله يشافينا ويشافيكم اجمعين. كي دايرين البنات؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم على خير؟ شكرا للبنات اللي كيسولوا فيا في الخاص، لا يخطيكم. ما كنبغيش الصراحة نغبر اكثر، زعما تنبغي نحط لكم غير الاقل نهار نهار لا، ولكن راه كل مرة وشنو كيكون، كل مرة بعض المرات بحال هاد اليومين ولا 3 ايام دابا تقريبا كنصبح كنبات بلا نعاس، ما عرفتش قمر مالها، ممكن كتبات سهرانة، ما كتنعش ليا بكري، كتبقى تغوت، والله الا هما كينعسوا انا كنبقى غادا بها جاية غادا بها جاية حتى شوية شوية تما تهدن شوية غنرضع وتنعس. ايوا صافي الصباح ما كنقدرش نوض، ولا الا نضت صافي كنوض نقضي داكشي اللي ضروري وكنرجع عاوتاني حداها. يعني نهار اللي كتكوني ما شابعاش نعاس واصلا المنزلة وداكشي، يعني راكم عارفين ما كتقدريش ديري شي حاجة، تكون عندك الخاطر ديري شي حوايج. ايوا الحمد لله البنات، اش كتعاودوا نتوما؟ اموركم مزيانه؟ كديرين اختي مع التربية ديالكم؟ كلشي هو هذاك، عقلكم اختي باقي بلاصتو ولا مازال ولا هرب؟ ايوا الحمد لله يا ربي، الله يرزقكم يا ربي والله يفرحنا كاملين. المهم البنات، هذا النهار هذا بديت معكم من هنايا الكوزينة، قلت لكم صافي عندي مشاقلبه، بديت بالمواعن حيدتهم هما الاولين. غادا نخمل هذا النهار الكوزينة. راكم عارفين الكوزينة واخا تخمليها يا اختي كل سيمانه دغيا دغيا كتكرفس، دغيا تيبان فيها مسكينه ال défaut دغيا دغيا. ايوا الحمد لله. المهم اختي نهار اللي كنكون تتبان ليا خاصها صافي تخمل، راه كنوض كنجبدها دقه وحده نحيدها عليا، ونهار اللي كتبان ليا خاصها المهم نقية وداكشي راه كندوز غير زعما هكا تدويزه خفيفة ونغسل الميانات وصافي. وهذا النهار هذا غير غسلت الماعن وانا نقول لا لا هاد الكوزينة خاصها شي فركه. ايوا صافي وانا نتحمس معاكم اختي، قلت نيت نشارك مع البنات. دابا راه سخون الحال، اللي مازال ما خملات تنوض تخمل، اللي باقي لها شي قنيه تنوض ليه. عرفتوا تبارك الله واحد الحرارة تقولوا شهر 8، الله يعطيها لينا يا ربي على قد النفع وصافي. حتى هي راكم عارفين، عرفتوا مع المدرسة شوية بعيدة، عرفتوا واحد الشموسات كنمشيو فيهم ما نقول لكمش. ايوا الحمد لله البنات، ما بقى والو، العطلة دغيا دغيا، الوقت سبحان الله العام كيطير، الوقت دغيا كتجري، الشهر ولا تيدوز بحال يومين دغيا دغيا. المهم البنات غادا نغسل هاد الماينات نحيدهم عليا وندوز اختي نكمل معكم الجميع. كانت عندي التقضيه رديتها بلاصتها، المهم كلشي نظمته، عاد دزت بديت معكم اختي التصوير. بغيت نجاوب على واحد التعليق بين قوسين وغنسد الموضوع. الاخت اللي قالت لي غادي ترحلي الله يكون في عوانك، رحلتي في العام 3 المرات وهادي. المهم قوت الهضرة. البنات انا راه مازال ما قلتش غنرحل، انا حاليا مستقره في داري، ما عليا حال ترحيل، ما عليا حال حتى حاجة. انا فكرة اقترحتوها عليا ديال الصلاح وهادي، اقترحتوها عليا نتوما في التعاليق والناس اللي دايرين بيا، يعني المحيط ديالي. ناقشتها معاكم صافي، يعني مازال ما قررنا لا كاين الرحيل، مازال ما هزيت حوايجي، ما قلت لكم حتى حاجة، يعني لحد الان راه باقا عايشه عادي، ما كاينه حتى حاجة البنات. ان شاء الله الا كانت شي حاجة من هنا لقدام راه اكيد راه غادي يكون الاصلاح هو الاول، يعني راه غنشارك معاكم بلا صلحت وغنشارك معاكم هادشي. قلت لكم الا بديت شي حاجة راه اكيد غنشاركها معاكم، يعني الا صلحت وشاركت معاكم ديك الساعة موراها اكيد غادي نتحول داري، ولكن دابا لا، دابا حاليا راه ما كاينه حتى حاجة، هذيك غير مجرد فكرة هضرنا فيها. ان شاء الله يكون خير. قلت لكم خليتها في يد الله، اللي بغاها الله مرحبا بها. مكتب لي انني نصلح ونرجع لديك الدار نرجع ليها، مكتب انني نبقى مستقره في هاد الدار غنبقى فيها، ما عندي فين نمشي، هادشي اللي كاين. بغيت ندير واحد التحية كبيرة لمتابعاتي كاملين من اي مدينة كانوا، تحية للناس ديال اكادير مرحبا بكم الف مرحبا، وتحية كبيرة للناس ديال تارودانت مرحبا بكم اختي والف مرحبا. شوفوا عندي متابعات من جميع اختي المدن ديال المغرب، تحية للجاليه المغربية اللي برا، تحية للاخت اللي عايشه في كندا متزوجة يمكن بعراقي قالت لي وهي من الدار البيضاء، تحية لك اختي، رانا كنحاول اختي نتفكر لكم التعاليق. تحية لكم البنات كاملين وشكرا لكم على الدعم وعلى التعاليق، على القليبات، على اللايكات اللي يخطيكم عليا. واكيد اختي ما نساش الناس ديال الصحراء، تحية كبيرة للناس ديال الصحراء. عندي بزاف ديال البنات من الداخلة، المهم من دوك النواحي ديال الصحراء كاملين، ما كنعقلش على المدن بزاف، ولكن تحية لكم كبيرة. شكرا لكم بزاف. تحية اختي للناس ديال بني ملال، الناس ديال بنات بلادي، ديال ازيلال، بني ملال، دوك النواحي كاملين من بني ملال وزيد القدام، الهلا يخطيكم، سوق السبت، المهم كلكم كلشي اختي دوك النواحي بلا ما نذكر هكا التفاصيل. المهم كاملين مرحبا بكم وتحية لكم كبيرة. وما ننساش الناس ديال سلا والناس ديال تيفلت، انا اختي كنتفكركم وحده بوحده. المهم انا مشيت على حسب التعاريق ديال الفيديو اللي داز. بعدا شكرا لكم بزاف والله العظيم. متبعيني قلت لكم الناس من بزاف ديال البلايص، هادو غير نسبه قليله اللي ذكرت في هذا الفيديو. مرحبا بكم كاملين والهلا يخطيكم، وشكرا على الدعم البنات. المهم هنا رانا ساليت اختي، ساليت الكوزينة، ماشي ساليت الكوزينة، ساليت غير المواعين الله يخليك، غير المواعنات ديال اللي كانوا مجموعين صافي. غسلت داك ال potager، دوزت على البوطه، نقيت ال potager هو الاول، جريت ديك الطبلة ديال الماكلة حتى هي ندوز عليها، راكم عارفين الابيض كيفاش كيولي. عارفاكم اختي غتخرج شي وحده تقول لي دابا قلعه ديال الطبلة، والله البنات الا شوفوا راسي بلا ما نقول لكم راسي تيضربوا فيه شله مطارق اختي، كنسى. اما راه 10 دراهم ما غلباتنيش، نجيب قلعه غير ب 10 دراهم ما غلبنيش، ولكن اختي راه هذا الله من حاجة لحاجة، راكم عارفين المسؤولية نهار كامل كتبقاي ما كتزكايش، واخا كاع كتخرجي العقل يلاه تفكري حاجة وحاجه تنسيها. ايوا اختي ان شاء الله نهار يكسب راه غنجي نشري صافي اختي، غير بلا ما تحكري. غير مسحت البنات هاد الطبلة هادي وخليتها تما حيت غنخرجها نردها للمراح، غير قلت نحط لهم بعدا الغدا. المهم بالنسبة للغدا ديال هاد النهار انا كنت طيبته، غير ما شاركتوش معاكم، راكم عارفين ملي كتكون تابعه الروينه كتحاولي تستغلي الوقت وصافي. المهم درت الروزه البنات بديك الطريقة اللي كنشارك معاكم دائما من نهار بديت القناة، تيجي بحال البسماتي، تيجي مفرك وواعر البنات، كيجي غزال بالخضيره. درت فيه انايا قرع، درت فيه الفلفله حمراء، فلفله خضراء، درت فيه خيزو، درت فيه شنو اخر، عندكم جلبانه تقدروا تزيدوها، بغيتو تزيدوا بطاطا، تزيدوا اي حاجة. المهم انا درت داكشي اللي عندي، وشديت البطاطا البنات، درت هذيك بطيطوس في الفران. المهم راه رديتها مازال تحمرات اكثر من هكا، غير بنتي كانت مبرطاني باغا تاكل، حطيت لها هي الاولى غير طابت، حطيت لها منها وانا رجعتها حتى تقرملات. انا كتعجبني اختي تتقرمل في الفران صافي. داك الروز رافقته مع ديك البطيطه، عرفتو كتجي غزاله. هذاك الروز تقدروا ديروا معاه الدجاج حتى هو تبخروه تفوروه وترافقوا معاه. عرفتوا هاد الروز كيجي واعر، كيجي واعر واعر، ما تشبعيش منه، واخا تاكلي فيه حتى تشبعي حتى تعيي ما كتقنعيش منه صافي. اختي حطيت لها هي الاولى كلات، مشيت رضعت بنتي، غنبان لكم بدلت مع ردات عليا بدلت اختي وركبتها في ظهري ونط الشقايه حيت فاقت ما غتخليني ندير والو صافي. وكنت غير بوحديتي انا ونعمه، راكم عارفين ما كاينش اللي غيقابلها صافي. هنا البنات دزت لهاد الثلاجة، كنت رديت فيها هكا ال dessert كان جابو راجلي، المهم قاديتو بلاصتو ودزت اختي نمسحها. راكم عارفين اليدين والبيض كيرجع حالته، واخا في التصوير هكا في الكاميرا ما كيبان والو. دقه بطلة الرحمة ديال سيدي ربي البنات، خاصني نخرج ناخذو عاوتاني حيت قريب يسالي. رشيت على دوك كانوا فيها شي طبيعات تحيدو، المهم رشيت عليها كاملة، مسحتها فركتها كاملة صافي اختي. وغندوز لهداك المجر حتى هو اللي مسكين ولا حالته، المجر لا بلاصة السلعة لا فوق منه، كلشي ترون، راه غيبان لكم كلشي اختي في الفيديو. دابا غادا نخويه كامل، نحاول داك المنظمات حتى هما اللي خاويين نجيب السلعة اللي باقا عندي ننظمها فيهم. المهم اختي غتعيشوا معايا الفيديو كامل، كله حماس كله طاقة ايجابية ان شاء الله. قلت لكم الا عندكم شي قنت باقي مرون غتنوضوا ليها اختي، غتنوضي بلا هواك. ايوا البنات خليو لي بزاف ديال التعاليق، خليو لي بزاف ديال القليبات، كنقولها لكم فيما كنفكركم في شي فيديو كتخليهم ليا لا يخطيكم. خليو لي اللايكات ديالكم ما تنساونيش، وشكرا لكم بزاف بزاف على المشاهدة اختي ولا لا يخطيكم. البنات اللي مازال ما اشتركوش اختي اش كتسناو نكملوا ديك 30,000 ما بغاتش كاع تكمل. اويلا اختي عينونا عينوني اش خلاها كبور. ويلا اختي كتفرجي وما كديريش abonner، ديري اختي الاشتراك باش هكا نكبروا العائلة ديالنا. راه حيت بزاف ديال البنات كيتفرجوا كيطلعوا ليا بلا ما دايرينش الاشتراك، يعني كيتفرجوا في الفيديو الاول والثاني والثالث والرابع وما كيكونش، يقدروا يكونوا كينساو ما عارفينش. المهم اختي انا كنفكركم في الفيديو. هنا البنات داك الفينو كنبقى عندي في ديك الخيشه ديالو، وانا ما كنحملش ديك الخيشه شاده ليا البلاصة. ايوا صافي مع كنت نقصنا دابا، ما كنت كنهز من ديك الطاسه، نقصات منها شوية، رجعت عاوتاني كبيت فيها، وداكشي اللي بقى درتو في ديك المنظمة الصغيرة. المهم اهم حاجة انني نحيد ديك الغشه ديالها، ديك الكرتونه ما تبقاش شاده ليا البلاصة، باش نخوي المجر نمسحو ونرد فيه المنظمات، نرد عاوتاني ننظمهم ونقادهم، نقاد فيهم السلعة وكل حاجة تشد بلاصتها، هكا كيجيني احسن. انا الا ما شفتش هاد المجر مقاد ومستف اختي كيطلع ليا الدم، ما نكذبش عليكم، كتبقى تبان لي الكوزينة مربجه مرونة. ايوا دابا رانا جريتو من تما، حيت كان هاد الايام كان طاح واحد الكاس تهرس ومشاو دوك الفريتيتات تما، وما جريتش، جمعت غير قدام المجر وما جريتش المجر. واليوم ملي شطبت لقيت التفرتيت ديال داك الزاج حيدته، داكشي علاش جريته من بلاصتو، قلت غدا نشطب ومن هني تيجيني ساهل هكا نغسلو ونمسحو. ما خويتوش البنات حيت دوك الجوج التحتانيين فيهم الماعن ديال الزاج، باقيين نقيين يلاه مغسولين ورداهم بلاصتهم، ما بغيتش نزيد نكثر عليا اكثر زعما الشقة وصافي. قلت اللهم غير هذا المجر بعدا اللي مكرفص الفوقاني هو اللي غندوز عليه، دوزت فوق المجر مسحت على برا. المهم هانتوما معايا داكشي اللي درتو اختي كنشاركو معاكم. هاد المجوره الصراحة البنات اللي بحال هكا ما عندهمش البلاكارات، والله الا هادو هما اللي كينفعوا، واخا تاخدي منهم جوج يكونوا بحال بحال وديريهم حتى بعضياتهم يجيو بحال بلاكار، وكينفعوا بزاف. مازال انا ناقصه من واحد، حيت كنت دايرة على حساب الدار الاخرى اللي كنت فيها، كنت ناقصه باش مدخلاها تحت ال potager. الا رجعتوا الفيديوهات القدام راه غادي تلقاو جولة في الكوزينة القديمة ديال الدار القديمة اللي كنت ساكنة فيها ما مصلوحاش، كنت دايرة هذا المجر هذا كانوا فيه 4، حيدت لي واحد الجهة، وهادو بقاو جاوني ساهلين دخلته تحت ال potager وكنت كندير فيه الماعن، كان مهنيني وما شادش ليا l'espace وكلشي. ايوا صافي البنات هنايا راه دزت جبت هاد القفه كنت دايرة فيها التقضيه، كانوا عندي هكا كنت دايرة التقضيه غير في القفاف، ما عنديش فين نديرهم، كنت مخليهم تما في البيت كل مرة كنهز منهم. ايوا دابا ملي بقى داكشي قليل قلت غادا ننظمو في المنظمات ونحيد هاد القفه عليا اختي شاده ليا داير ليا هكا مضايقاني. صافي البنات المهم اختي غادا نقاد داكشي اللي بقى، les pâtes العدس، المهم الروز، داكشي اللي بقى عندي من السلعة هو اللي غادي ننظم معاكم، وداكشي اللي خاص راه كل مرة كنجيب حاجة. حتى تقولوا لي البنات نتوما واش كتقداو للشهر ولا كتقداو الحاجة اللي خاصكم كتجيبوها وصافي، حيت انا الصراحة الحاجة اللي خاصات كنجيبها قليل فين كناخذها كتقضيه ديال الشهر، قليل ماشي يعني بحال هكا في رمضان في الاعياد بحال دابا العيد الكبير مثلا كتمشي كتقضي داكشي اللي خاصك دقه وحده. بعض المرات هكا الا كانت شي مناسبة شي عيد ولا شي حاجة كتخافي الحوانت يكونوا سادين، ولا مثلا الا جاك شي حد عاد تبقاي تخرجي تقضاي، يعني كتقولي من الاحسن تجيبي داكشي اللي خاص دقه وحده. اما في الايامات العادية الصراحة كناخذ غير الحاجة اللي خاصني كنجيبها وصافي، كنتفكر نجيبها. هنا كانت باقا عندي السلعة، قلت كانوا هاد المنظمات ما كافينيش، كنت كل مرة كندير فيهم شوية. ايوا دابا رانا خويتهم عاوتاني، دابا غنعمرهم بحال هادي ديال الروز زدت فيها الروز، غسلت شي منظمات كانوا بقاو فيهم غير شوية شوية من الحاجة حيدتهم زدتهم حتى هو ننظم بهم. راكم عارفين واخا يكونوا عندك منظمات حتى واخا يكون عندك عرام ديال المنظمات كيتحتاجوا زعما، واخا يكون عندك قد ما كان عندك كيتحتاجوا، كينفعوا واحد ما نكذبش عليكم زوينين كينفعوا. انا هادو كانوا كيعجبوكم البنات ملي كانوا عندي شحال هادي، ولكن ما بقيتش لقيتهم. راكم عارفين كل مرة كيخرج موديل هما بالضبط ما بقيتش لقيتهم. هادو راه كيدخلوا حتى المجمد، زوينين ال qualité ديالهم واعرة، ما كيوقع ليهم والو الصراحة زوينين. راه شحال من عام هما عندي، غزالين، غير ما لقيتش ليهم زعما خوتهم. اما كون زدت شي 6 اخرين يوليو عندي هكا 12 مخيرة. ايوا صافي هنا البنات جبت السكر حتى هو غنزيدو. المهم السكر سالا ليا، بقات عندي في ديك الباكيه، كانت عندي باكية كاملة الكرتونه كاملة بقات عندي فيها غير وحيده، غنزيدها هنايا على داكشي اللي كاين. المهم اختي غير نقص عليا قوة داك هكا الكواغط وقوه لومبالاجات كيشدوا اختي البلاصة بلا فايده. ايوا صافي المهم اختي هانتوما معايا غننظم اختي هادشي ونكمل معكم الفيديو. إياك أن تميلي، فلا سند لك إلا نفسك، فلا تفلتي يدك من يد الأمل فتسقطين. تمسكي به جيدا، كوني القوية وإن جذبتك الحياة نحو أرض الظلام. اصنعي من الألم جسرا تعبرين به إلى بر الأمان، وكوني سندا تتكئين به على ذاتك إذا تعبت، فلا حائط سيميلك، فقط دعمك لذاتك هو منجاك، ولا فهم سينصر ضعفك إلا نصرك لذاتك، فأنت أصلب حصانة تحيط قلبك من وهن الخذلان. وكيد البشر ومكر الأنام، فحصانتك لنفسك هي التي تحصنين بها رونقك عند كل ألم يحاول خدش بريقها النقي. كوني قوية. ايوا اختي، هاد الهضرة هادي رانا كنحفز بها راسي وكنحفزكم حتى نتوما اللي فيكم اختي الخمول، فيكم اختي شوية ديال العكاز، فيكم شوية ديال الاكتئاب. شوفوا هاد الدنيا هادي راه ما ساهلاش، والصراحة نقولوا الصراحة لبعضياتنا راه الدنيا ما ساهلاش. كطيحي وتنوضي، طيحي وتنوضي، كيطلع لك الدم، كتبكي، كتعصبي، كتجيك ازمة، بزاف ديال الحوايج كيطراو كيخليوك زعما طيحي شي طيحه اللي كتقولي صافي ما عمرني نوقف على رجليا. ولكن الحمد لله ربي كبير، ربي ما كيسد باب حتى كيحل البيبان. وكاملين كندوزو من ازمات، كندوزو من مرض، كندوزو من بزاف ديال الحوايج، لا مادية ولا معنوية، يعني الحمد لله. وكنعاودوا نوقفوا من جديد، وكنعاودوا نعيشوا حياة زوينة، وكنعاودوا نعيشوا لحظات زوينة، والحمد لله على كل حاجة عطاها لينا الله. هادشي اللي كاين، اي حاجة عطاها لينا سيدي ربي كنحمدوا عليها الله ونشكروها. على وداش علاش؟ حيت ما كيضيقها علينا الا وكاين الفرج من بعد ان شاء الله يا ربي. الله يفرجها عليا وعليكم. واختي واللي شافت هذا الفيديو دعي معايا وندعي معاكم، راكم عارفين قال لك الدعوة ديال الغارب 40 غريب مستجابة. ندعيو مع بعضياتنا، ما عرفناها تكون اختي ساعة استجابة لينا وليكم. الله يفرحكم والله يسهل الامور على كل شيء، اللي بغات شي حاجة في خاطرها الله يوصلها لها. ساليت البنات هذا المجر نظمته، هذاك الشيء اللي بقى ما لقيتش ليه فين نديرو، خليته هكاك في ميكاتو حطيتهم. هذاك الحمص راه الصراحة خصني نرقدو نديرو في الفريغو، غير نسالي ليه نغسل البانيو وندير فيه داك الحمص، نخليه يترقد هكا واحد النهار ونديرو في ال congélateur، نقص نحيدو عليا من الطريق، زعما نحيد غير من الزحام وصافي. نهار نجيب اختي شوية ديال الكرعين ولا شي حاجة ونطيبهم، تشهيتو فيما كنشوفو كنتشهى الكرعين. ايوا صافي البنات، هنايا غادا نرجع ننظم اختي هاد المجر، قاديتو من الداخل، دابا غنقادو هكا من على برا ونضرب عليه بمسيحه وصافي. هو غيرجع اختي كل حاجة ترجع بلاصتها. وها هي تحيدات الكركبه وتحيدات الروينه. واخا هادشي راه تيدي منا مجهود وكيدي منا الوقت وكيدي منا تيبغي شوية الصبر مع الوليدات، ولكن معليش. المهم اختي هي فيما نوضوا لشي بلاصة نردوها كتشعل، اهم حاجة هي تبان لك النتيجة النهائية. صافي دزت لهذا المجر الثاني، ما غاداش نجبدو، غادا غير نحيد منه نقادو حتى هو. المهم بان لي كنت غير كنحط فيه، غير كنحط عشوائي وصافي، وباقي فيه ما فين نزيد الماعن، خاصني غير نقادو. دابا غير نقادو ننظم داكشي. هذيك النسكافيه حتى هي ندير لها بلاصة تما. هاد الطويصات فيهم الكاكاو، فيهم داك الزرارع ديال حبه لا النافع وحبه حلاوة ديال السفوف، كانوا بقاو عندي من السفوف وصافي. قلت خليت ندير بهم شوية ديال الفقاص، غير اختي ما لقيتش ليهم الوقت وصافي. راكم عارفين دابا الحلوة اللي بغيتي ديريها، والله الا ديك النهار البنات درت الحلوة قسما بالله الا نصها تحرق ليا، والله العظيم الا نصها تحرق، حيت الفران ملي كتخدميه وملي كديري الطاوات ديال الحلوة وراكم عارفين دوازاتي دغيا دغيا كطيب، حد الفران كيسخن كتولي خاصك تدخلي الطاوه وتبقاي حاضيه معاها. والله العظيم الا جوج طاوات مشاو، النص ديال الحلوة ضاع ليا هكاك لحتو والنص بقى. ما عندي ما ندير، حيت مع التربية ما كتصلح لك حتى حاجة. خاصك الا بغيتي ديري شي حاجة تيكبروا اختي، تيكبروا نتصنتوا لعظامنا، عاد ديك الساعة نديروا على الخاطر. اما دابا زعما واخا تنعس راه حيت كتنعس وكتفيق، تقدري انت تكوني شاعله الفران تمشي غير ترضعيها واحد شوية تلقايها مشات. ايوا ما هادشي اللي كاين، ماشي مشكل البنات الصبر. هنا البنات دزت جريت هاد ال poussette ديال بنتي، حتى هي غادي نضرب عليها بواحد المسحة مع كنخرجها ضروري كنحتاجها. صافي سست دوك الكويشات درتهم حتى هما حيدتهم مسحتها. قلت لكم هاد النهار مع كنت غادا نسيق، جمعت الدار، نقيت كلشي، رديت كل حاجة كتشعل في بلاصتها، عاد اخر حاجة خليتها هي التسياق. صافي هنا درت البنات شوية ديال الماء مع سانيكروا شوية ديال جافيل، وغادا نحك هاد الكوزينة هي الاولى، وعاد نخرج التسيقه للمراح ولا cour ولا ال couloir. صافي نخرج التسيقه للزنقه، حيت بعض المرات ملي كنكون ما غنخرجش التسيقه على برا كنرجعها la cour. دابا لا، دابا غادي نجرها من الكوزينة ونخرجها على برا. ايوا اختي هانتوما معايا ما تمشيو فين، غادي نضربها بواحد الحكة لهاد الكوزينة، نفركها مزيان مزيان ونخلي الدنيا تنشف. صافي وعاد نمشي نرتاح. الغدا راكم شفتو حيدتو عليا، الكوزينة حتى هي حيدت عليا، حيت الموينات سبقتهم، المجار يعني داكشي اللي غيتنظم، الثلاجة كلشي، خليت التسياق هو الاخر باش غير نسيق ما نبقاش نتمشى في الماء، ما نبقاش زعما نتمشى في الدنيا، نخليها نقية غير نسيق نخليها تنشف ونمشي اختي نتصنت لدماغي. ايوا اختي هانتوما معايا. شنو حاضر؟ كان صافي، كان صافي. اسكتي. وهنا البنات صافي كنت ساليت الروينه، خليت الدنيا كتنشف، راكم شفتوا ضربناها بواحد السيقه، تبان لكم معايا حتى نعمه. المهم اختي سيقنا، خرجنا، خليت الدنيا دغيا نشفات، خليت الباب محلول. ايوا صافي وارتاحيت مورا الغدا حتى العشية. هنا كانت شي 7 ديال العشية، عاد جاو عندي دارنا، دازوا عليا، كانوا غاديين يديروا كاسكروط في واحد الجريدة. صافي داو ماما جابت معاها كاسكروط، جابت كرواسه والكومير المهم غادي نشارك معكم المسمن، عمرات اتاي. المهم جابت كلشي معاها، دازوا عليا اختي، مشينا. راكم عارفين الناس دابا كلشي كيخرج للربيع وداكشي، غير صراحة انا ما قدرتش ندي بنتي نهار كامل نجلسوا في الربيع، زعما من الصباح حتى العشية. راكم عارفين التربية باقي صعيب عليها شوية الحال، والشمس قاصحة بزاف، يعني الحرارة بزاف. ايوا صافي المهم قلنا حتى العشية احسن. صافي قضيت شغلي، ارتاحينا البنات وخرجنا هنايا. خليت لكم لقطات البنات اللي بغاو يشوفوا عين عوده اختي، انا خليت لكم لقطات، خليت لكم من عندي تقريبا، من عندي مني دازوا عليا حتى البلاصة اللي مشينا ليها حتى الاليونس. المهم البنات هنايا راه غيعرفوا، مشينا جلسنا في ديك الجرده ديال الاليونس عامرة بالناس، صراحة زوينة، الاجواء فيها فنين. الناس هكا البنات اللي كيبغيو يخرجوا ما كيعرفوش فين، هذيك الجريدة حتى هي راه ولات زوينة الصراحة. وخلاص الا بغيتي تمشي لل barrage اولا بغيتي تمشي هكا البلاصة اللي بعيدة، خاصك ال transport، تعيط تشدي دير triporteur ولا تشوفي طاكسي ولا، المهم راكي تمشي زعما خاصك transport اللي يديك واللي يجيبك. اما الجرده راه تقدري تخرجي هكا تدفعي غير poussette هكا ديال ولدك ولا تجري وليداتك وتمشي على رجليك. ايوا اختي المهم هانتوما معايا نعيشوا اختي، نخلي لكم تعيشوا معايا شوية ديال الاجواء ديال الطريق. الله يا فريد صوري صوري شحال هذا ما خرجت ولا هادشي. فين ما نمشيو نمشيو، فين ما مشينا نجيو لعين عوده، عين عوده لا ولفنا. شو خارج اليوم ما كاينش قرايه. وصافي هنا البنات كنا وصلنا. المهم راه قلت لكم مشينا حتى شي 7، شي ساعة المكانة تقريبا، ورجعنا في حالاتنا. راكم عارفين هذا النهار هذا كان الحد، كان خاصني ندوش النعمة، كان خاص ترجعي تشوفي شنو باقي تابعك وصافي. راكم عارفين اللي عندها المسؤولية هذا هو حالها. المهم هنا النعمة راه كانت تلاقات مع واحد بنت جيراننا وجلست كتلعب معاها. شديت لكم غير شوية ديال الاجواء باش ما نشدش الناس معايا. وكان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى يعجبكم. ما تنساونيش من like، والسلام عليكم.